يلاقي صح لي عاشك أيها الشاعر الزميل أبادة وليسي أثمن بك رحب واهبي مزاوك الشاعر. القصيدة الأولى بعنوان من الفياح. عجب الهوى مما نطقت فأوجع، عجب الهوى مما نطقت فأوجم وأعاد ما قد قلت، ثم تبسم فاحترت فيما قد رأيت وما أرى، وكأنني صمت بدا فتكلم. يفضي إلي البعد كل خفية، وكأن في شفة المسافة معجم، لذا تخانت جفن دمع صبابتي، وبدت على خد الرحيل الأنجم. ما عاد صدرنا يكشف ستره، أخفى قرار اللغز، ثم تكتم ما عادت الأسماء تتقن وصفها. شيء من الإغواء راح يعمم، وكأن للأشياء عمرا تالفا تمشي إلى عطش الحياة فتسقم. كم حاول الإنسان شرح غمومها حتى أتاه النور عند المختم. إني تراودني شفاه قريحتي تدنو إلي، فأستلذ العلقم تجتاحني حد ارتجاف معالمي، فيصير كلي للخبايا مرسم، وتلوكني الكلمات ثم تقول لي هل قد الشعراء من مفارقتها. يا خيبة المنتهى ينتظر القضاء، يغفو على كف الفجيع في أبكم حتى يغض الطير مضجع فمه، يقتات خبز الروح ثم يكلم. اضرب لتلك الأرض، عكر صفوها واخلع نعالك كي تكر وتنعم. القصيدة الثانية من ذاكرة الشمطرة. سأدنو من الماء، سأدنو من الماء من لا تنال الخناديل منه، وفي جانبيه تموت السهام وتشقى السيوف، يقول وقد نال منه العطش. فمنذ احتوى الفاسدون الغمام وسيدهم بالبرايا بطش، جاع الشجاع وحل الخراب. دعونا نروز المياه، فإني أحس بقناصة في السموح وقلب الغضاب، أحس بشيخ رديد الثياب يطل علينا بوجه صبوح، له نظرة المخبرين ومن شاربيه يفوح الشراب. صعاليك كنا تخاف إذا ما نهضنا الأفاعي، وكنا إلى البئر نمشي نسابق في الخطو سير السحاب، نضارب بالشعر كف القبائل والممسكين عن الأشقياء وصاحا من نداء تأبط شرا، كأن السماء تسحق قنابل سارة القضاء. صار التراب ينز رصاصا عصيا قلوب بنادق ألواح باب قديم خراطيم ماء، تفجرت الأرض تحت الرجال لثاما حراما على المؤمنين وراح الضباء. بقايا ماء يسرون قلبي آلة انتحاب وألف اضطراب، ورب اليباب سأقتل 99 منهم وأطبعهم واحدا من عذاب، لعلي أريح جراح حبيبي الذي مات حرا كموت الأيائل ومر خفيفا أمر الهباء. تسابيح
لا شيء، لا شيء يشفي في هواك غليلا يسعى ودور الحالمين طويلا. يبدو عليه السعر إلا أنه كالشمس إن حل المساء قتيلا، متعلق بالنور مثل فراشة أضنت لهيب النار، وهي عليلة متعطش للحب يخزنه النار، ويدور حتى الوجه مثل جديدة. أرضى يمين الله أرسل عمرها، فاقت عنان البعد وهي هزيلة، يشدو على وقع القيامة قلبه حتى تصير الأرض ليس ثقيلة، يشدو فترتعش السماء بشدوه. لا شيء يقطع السماء سبيله في مقلتي هواه، شيء آخر ذنب وهجران ذنوب طويل. القصيدة الأخيرة بعنوان سفر الاضطراب. بدأنا وكان الاضطراب سريعا، رأيت الدماء تفر من السجن مثل اليمام، وكان الاضطراب له نكهة التوت، ثم انتهى الأمر فوق المنصة، أتقنت الدواء حد شعوري بسم السهام وفرات اليمام. بدأنا وكان الفرار سريعا، وكان الحكيم يقص على الحال سفر الخروج، أظن البراري تعاند خطوي، أرطور أسود لا نور فيه، وفي ريح عطر الجميلة أنوار بارزة تدنو وتعلو، وقلبي الذي فر منه اليمان يخاف الفضلان وحيدا، وفي لجة الطور أجدو على ركبتيه، دنا البعد حتى تدلى، أصيح ألوهم ماذا، تمر العبارات شيئا فشيئا، يمر شريط الحياة، المساء الحنون، المزاح البريء، الشفاه العذار، الحروف التي علمتني، التي ألهمتني تجلي، جميع الطقوس التي حاصرتني وحيدا وقومي. أنا متعب من عناء الجدود وعسل الجنود بأبواقهم في ممرات عكا نشيد السلام، أضعت المزامير في جوف عجل رقيق الحوار، وكان الحوار يشق لنا الريح آهية، وكان الفرار سريعا شراهية، أجر ورائي وعدت بلا أي لوح، أجر ورائي سود الوجوه وسوء المدام إذا كان انتهينا، وكان المطار